إنا أنزلناه في ليلة القدر إنا أنزلناه في ليلة القدر. आवाज का लेवल थोड़ा ऊंचा कर जरा। अब जोर मैं दोबारा पढ़ता हूँ, उस लेवल में पढ़ना। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر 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 سلام هي حتى مطلع الفجر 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 مطلع الفجر مطلع الفجر مطلع الفجر مطلع الفجر. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم.